He lines it up in his sights, and there it goes, and it's like slow motion. And you begin to stand up from your seat, and you think, has that gone in? Is it there? You look at the referee, the net bulges, he blows, it's a goal, and you cannot believe what you have just seen. شديد قناوي لشاوي، يا ولد يا لعيب، يعدي بمهارة عالية جدا ويسقط عند ابو تريكه. ابو تريكه، مش ممكن! هدف عالمي لمحمد ابو تريكه، backward جميل جدا جدا جدا. سيبك من كلام الاخبار، 2005 كانت سنة كئيبة علينا. ايه هو فين الامن والامان؟ ولا ده كذب كمان؟ فالحين تحطوا لي 2000 لجان، بتكلم باسم 70 مليون لسان. قال الاعلام نرد على عم سام، امتى هنبطل الكلام ونستعمل الودان؟ نعدل بين الغني والغلبان، الناس ثابت عايزين تغيير. الفقير يفضل فقير والتاني يخش كبير. في وسط البلد الولد ما كانش مستحمل يعيش في حصار للابد. العمارة في الاخبار كل يوم الفساد بيزيد، جاب لي المرارة، الياس زاد في كل حارة. مصر وقعت في القاع، البحر غرق، يا خسارة زي المنارة. شد حيلك يا بلد، نعيد الامل للابد. شد حيلك يا بلد، نعيد الامل للابد. شد حيلك يا بلد، نعيد الامل للابد. والصقر المصري يركز، الفرعون الصغير مركز، كورة ممتازة. يا اخوانا ارحمونا، 2005 سنة تعيسة، من كتر المصايب حسيت انها سنة كبيسة. يا مصر اصحي بقى، يا شعب صحصح، فوق، زهقنا من التفاحة انا معسل بكوتش. الكيف كان الدماغ وكله جاب الدش، بلدي ومزيكا او لا معلش. يا جماعة كفاية، بلاش القناة والدنيا، فيديوهات كلها بقت مناظر إباحية، من بوسي سمير لدنيا اللي اسمها ايه دي. يا عم اقلب شوف الاخبار الاقتصادية، سايبين الاصل وبندور على الصورة، عشان كده سيبنا كل حاجة وركزنا على الكورة.